الله يسعد لي يا رب صباحكم ومساكم بكل خير وبركة وصحة. كيفكن حبايب قلبي؟ ايش اخباركم؟ طمنونا عنكم ان شاء الله يا رب هيك تضلوا بخير، هيك يسمعونا الصلاة على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله هيك يا رب ييسر أمورنا وأموركم وأمور الجميع وترزقنا من حيث لا نعلم ولا نحتسب. شلونكم انتو؟ طمنوني عنكم ان شاء الله يا رب هيك بتضلوا بخير. هاي نهار الأحد، هذا طبعا يوم الأحد واليوم الاثنين هذا الفيديو. هاي اليوم فقنا هيك وشربنا هيك هالقهوة مع بعضنا. والله نزل ابني هيك الله يرضى عليه، قلت له ماما مشتهية أنا على الجاتو، قام نزل هيك جايب لنا من هدول قطع الجاتو، طبعا من مصروفه الخاص. اي نزل واشترى يعني هيك قطع جاتو، قال هو هيك على حسابه هيك مشتهي اليوم. اي والله شربنا القهوة، قلت لهم قوموا ما دام الجو حلو، انا ما عم بحسن ببرك في البيت يعني، وهي وداعة يعني ليوم الاحد، يعني هذا اخر يوم احد بنطلع من البيت. انا بكره يعني طول شهر رمضان انه ما بطلع من البيت، يعني طبعا بروح على السوبر ماركت وهيك، بس انه ما بنحسن انه نطلع مثلا هيك مشوار لبرا او مثلا هيك على الجبل او على البحر. يعني شفتوا الواحد انه بيطلع هيك بيتنقرش، بيشرب له فنجان قهوة، بيشرب له كاسة شاي، بياكل له بزراية، بياخد غدا معه. يعني انه برمضان ما خرج، انه بضل بيركب بالبيت. هون قلت لهم بما انه هذا اخر احد قوموا لنشغل هالنار ونبلش بهالشوي. والله كان عندي هيك قلوبات دجاج، في منهم بيقولوا لهم سودة دجاج هيك. اي والله تبلتهم هيك من قبل بنهار، وعندي جناح وعندي فخاد هيك كمان، انه فتحتهم للفخاد. والله استووا هيك، وكانت النار كتير هادية. بس هون التصوير ما كتير واضح وانا عم بطم، ثبتت التليفون، ما اخذ معي ال stand، ثبتت هيك التليفون على الغاز الارضي جنبي يعني. ايه وبعدين مشي الحال، قلت هيك وانا عم بضم هالشويات بصور لكم هيك شوي. هون انا كتير بحب قلوبات الدجاج وقت اللي بينشووا على الفحم، خصوصي قلت له امبارحه هيك للحجه، قلت له ما تقوي النار ابدا ابدا، خلي هيك الشوي يتفخر تفخير، يعني خلينا النار كتير هاديه انه تحتهم. وحتى انه قلت له يعني تعا هيك انه نتنقرش من على المنقل، والله طلع الاكل على المنقل غير شكل. بس هون مع قلوبات الدجاج، انا هديك المره وقت جبت لحمه قام جاي هيك كلوايه كلوايه خروف مع اللحمه، بس حواليها هيك كله دهنه. قمت كمان قسمتها وحطيتها بين هالقلوبات الدجاج وهالسيخ الدهنه. يا عيني يا عيني ايش طلع لكم سيخ دهنه، صار لي شقد محرومته. هلا ما بعرف هو دهنه، في منهم بيقولوا لهم هدول درنات، يعني هدول هيك تبعوت المعلاق اللي بيقلوهم قبل ما يباشروا هيك بقلي المعلاق، بيخلوهم هيك ينزلوا دهنه، اذا بتعرفون، ما بعرف بقى. اي والله هيك بحكي لكم انا، ايش بتحكوا لي انتو؟ والله انا اليوم كتير كتير مبسوطة. هلا بقلكم باخر الفيديو ليش مبسوطة، مشان تتحمسوا وتشوفوا الفيديو للاخير. هيك انا بتشكركم من كل قلبي لكل حدا هيك عم بيدخل على القناة وبيعمل لي اشتراك، لانه يعني الحمد لله رب العالمين هلا قناتي هيك عم بتزيد، انه عم تكبر فيكم يعني. وكمان بنقول يعني الله لا يضيع لي تعب ولا يضيع لكم تعب انتو. بس هيك انا بدي اطلب منكم هيك طلب صغير، يعني انه عم تتاخروا انه لتشوفوا الفيديو انه بعد ما ينزل، يعني بتمنى انا انه تشوفوه هيك مثلا من وقت ما بينزل، لانه هن اول ساعتين انه بيكونوا كتير محسوبات علينا نحن باليوتيوب، انه لازم فورا انه ترتفع المشاهدات. هلا هو صح بعدين انه عم بيصير مثلا مشاهداته 200 او 300 او اكثر، مثلا في منهم عم بيوصلوا لل400 ولل500، ايه بس يعني ما فورا وقت اللي بينزل الفيديو. فبتمنى منكم اذا مثلا بتحبوا انزل الفيديوهات مثلا بغير وقت، بنزله انا ايمت ما بدكم، يعني انتوا الوقت اللي بتحددوا لي اياه أنا بنزلكم إياه. يعني شفتوا أنا صايرة عم بنزل يوم إيه يوم لا، عم بقول إنه يعني هيك إنه أحسن إنه إذا بنزل يوم إيه يوم لا. إيه فأنتوا على طلبكم يعني قولوا لي أنتوا بأين وقت أنا أنزله، إذا ما عم بيناسبكم هذا وقت اللي عم بنزل فيه أنا الفيديو، أنا بغير، يعني بغير فورا، بغير، ما في مشكلة. الغالي كرمالكم بيرخص، هيك صح قلتها ما هيك؟ هلا هون هيك ضمينا هالبصلات وهالبندورات، طبعا الفليفلة ما بيصير بلاها. وهي قلوبات الدجاج كمان هيك صاروا جاهزين. إيه والله يعني هيك وقت اللي أكلنا من على المنقل مثل ما قلت لكم إنه صار هيك يعني أطيب الأكل، هيك الواحد بياكله سخن. أي والله. وهلا هون الولاد هيك قاموا هيك يلعبوا لهم شوي بالطابة. بعدوا لهونيك يا روحي، بعدوا لهونيك يا قلبي. بس هيك اجت هلا شوي. تعالوا هون، شوف شوف. هلا هون هيك بلشوا، ها يلا بلش الدعم بلش. هلا بتقولوا ام عبدو عم بتشهينا عن جد، بس يعني عن جد طلع انه طيب، خصوصي هذا السيخ الدهني، انا حبيته هذا اكثر شيء سيخ الدهني. اي والله الحمد لله رب العالمين. شوفوا هلا هون هيك صرت اكبس هيك الخبزه هيك اسخنها. بتتذكروا هدول المناقل اللي كانوا هيك يبيعوا بحلب هيك سياخ فشة، هيك يقولوا لها فشة. ايوه انا هيك مشتهية هيك اعمل هيك، هيك اعصر الدهنة وبعدين هيك اكلها. شوفوا رجعت سخنتها للخبزة هيك بعد ما سقسقتها بالدهن، ونسلت لكم هالسيخ وقلت لكم يلا يلا. انا امبارحة قلت لهم بدي اروح بلا فطور مشان يعني احسن اكل، ما قلت لكم شربنا القهوة ونزلنا. هلا هون شوفوا الفخاد يعني فاتحتهم ونقعتهم انا بالخل من قبل بالنهار، هن يعني مع خل وبهارات وكل شيء. ايه والله، والنار هادية كتير كتير. إيه صدقوني يعني هاي الطريقة انه النار تكون كتير هادية انه بيستووا من برا ومن جوا، كلهم بيستووا. وهيك قرمشناهم، والله يعطيه هيك ألف عافية للحجي. والله الشوي طلع منظوم، بتصدقوا أنا بحب هيك أبرك على المنقل وأنا أشوي. هون هاي جبنة بنشويها هيك قوالب كبيرة، يعني من محل معمل اللبن بيقولوا له. إيه هاي جبنة خصوصي للمنقل، يعني هي خاصة للشوي، كمان كتير طعمتها طيبة. هون البطاطا كمان هيك حطيت لها السلوفان، و يعني هي تكبيسة معدة مثل ما بيقولوا. هلا بعد ما تستوي وتنشوى البطاطا، ما بعرف إذا مصورت لكم ولا لا. اللهم صل على سيدنا محمد. هيك بقسمها وبعصر لها ليمون للبطاطا وبرش لها زعتر أخضر أورجانو. طلعوا حتى صحن البيواز حتى جنبي. يعني هلا أقلكم اليوم إيش صار معي هيك مفرحني ولا لا؟ أنا بتمنى منكم هيك والحمد لله رب العالمين، هيك بتمنى منكم إنه تباركولي. طبعا الحمد لله رب العالمين. اليوم هيك أخذنا الإقامة. والتقى والعفاف والغنى، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. هذا دعاء السفر، جوزي وولادي ما بصير بلا. هون رحت مشان استلم اقامتي، الحمد لله رب العالمين. دقوا لنا تليفون قالوا لنا تعالوا استلموا اقاماتكم، والف حمد وشكر لك يا الله. مو بيقولوا لكم كل تاخيره وفيها خيره، الحمد لله رب العالمين. وهون عدينا على الفرن كمان، فطرنا هيك هالفطاير واخذنا هالقهوه، وانا كتير كتير كنت مبسوطه الحمد لله رب العالمين. هي هيك بطريق ما بعرف الروحة ما بعرف الرجعة، هون مصورت لكم ها الصراحة يعني، بس يمكن هون طريق الروحة بقى ما بعرف. ايه والله هلا بقلكم انا كمان انه ان شاء الله الف مبروك الي، وان شاء الله هيك عقبال كل واحد هيك بنفسه شيء هو واي شيء بيتمناه ان شاء الله يا رب هيك بيطلبه من رب العالمين، ورب العالمين هيك فورا بيعطيه من دون انه ما يتعذب. وهيك الله ييسر لكم اموركم وامورنا، وتجبر بخاطركم يا رب وخاطرنا، وما تخلي نفس بدي يا رب بدخيلك. وهيك كتير مبسوطة. أنا ما عم بعرف بحكي على فكرة اليوم، ها يعني ما تدققوا كتير اليوم على الفيديو، إنه ما عم بعرف بحكي إنه من الفرحة اللي صايبتني. بتمنى هيك أشوف مباركاتكم هيك وتكتر تعليقاتي اليوم وتكتر هيك مشاهداتي. وبقلكن هلا لا تنسوني من صالح دعائكم، وشوفوا هيك هالسما وادعوا لربكم دعوة. ويلا الله معكم حبايب قلبي، الله معكم.